التحدي والحماس وحدهم ما يكفيوش، أما سر البنة والمنفعة كي تعرف شنو تختار ومنين تختار. MG أعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. Lipidor هي الاصل. كيفاش باش تغسل الماعون هذا الكل؟ بهذا. جبت لك مخير Pril Saint-Cona اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من Pril Saint-Cona تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو، يلمعوا. وهذا من المسحة الأولى. Pril رقم 1 في تونس. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محلاها الحياة مع Président. حليب Délice أحسن ما فما. القيصر بنا تعيش معانا. Délice أحسن ما فما. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها، بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. بتام أعز ما تختار. Mila Stoneware, décoration et art de table. OMS, طيب كيما un grand chef. Stanley Verre, design, feeling. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في Battle Chef la recette. اليوم مع Epidor مش نعملوا مقرونة farfalle، مش نعملوها طريقة تونسية قديمة شوية، هي مقرونة زعرة بنينة ياسر ياسر. C'est une recette قديمة برشا تعلمتها et je vais la partager avec vous. Donc ال recette نتاعنا هذه لازمنا شوية سبناخ، donc باش نقصوا شوية سبناخ. المقرة نتاعنا قاعدة تسخن والماء نتاعنا قاعد يغلي، على خاطر pour les pâtes Epidor et pour les pâtes en général ماء يغلي مالح eau bouillante salée، باش نعملوا une bonne quantité نتاع pâtes في حاجة غارقة برشا باش نجموا نخدموا بها. OK، donc باش نبداو الصوص نتاعنا، باش ناخذوا الصوص نتاعنا، باش ناخذوا شوية سبناخ، باش ناخذوا شوية زبدة، شوية دجاج OK مقصوص en cubes كالعادة، البصل المرحي نحطوه فوق الدجاج، نفس الحكاية. علاش نحطوا فيه فوق الدجاج؟ ما يتحرقش، باش ما نبداوش مزروبين هكا على الرواحه، بشوية بشوية قاعدة تمشي وتريقل في امورها. ما ننساوش مغير ثوم نخليوه غادي. Le plus important في الكوجينه تسمع الحس هذايا، ما فماش الحس هذايا ما فماش كوجينه. Donc qu'on soit clair من تو، يلزم ديما فما شوية موزيكا، voilà، شوية كركم وشوية راس حانوت، كايننا قاعدين نعملوا في التختوخ نتاع الطاجين بالضبط. Donc المقرونه نتاعنا قاعدة تمشي بشوية بشوية، باش نزيدوها شوية معدنوس من توا، شوية بركة، الملح نسيسو بشوية من الاول على خاطر كالعادة ما ننساوش اللي في الماء نتاعنا نتاع المقرونه باش نزيدوا شوية ملح. Donc شوية ملح لهنا وشوية ملح لهنا. Donc سبناخ، بصل، ثوم، دجاج، اللي هي ال recette الاصلية تتعمل بالعلوش، كتف نتاع العلوش يتقص جويد كان نعملوا في قلايه، بعد بالمقرونه فرطته تطلع حاجة impeccable. نمرقوها بشوية ماء. Donc ال sauce نتاعنا نشوفوها كيفاش زعره، حاجة معناها simple وصحية، وعلق اعمل جريه من بعد 100 متر و200 متر تتفرج. مقرونة Epidor bien cuite، طيبة الطايبه شطر طياب، نخلو نكملوا la cuisson نتاعها à part على رواحها. Voilà pendant نقولوا نحن la sauce نتاعنا هذه va pas prendre plus que 10 minutes. الماء يغلي على الاخر، ما نخليوش رواحنا الماء بارد، راهو c'est important برشا ماء، والماء لازم يكون يغلي باش نعطيو القدر لل pâtes وال cuisson نتاعها الباهيه والمزيانه. Donc اخترنا papillon numéro 2 نتاع Epidor، OK، une belle cuisson فيسا فيسا. Voilà donc ال sauce نتاعنا التحريكه الاولانية وكهو. الصوص نتاعنا فيها حاجتين تو مشي تزادوا وردوا بالنا منهم. الحاجتين هذوما هما شوية كبار في الاخر بكل، كعبات زيتون تماري. شنو هو الزيتون التماري؟ كالزيتون الشايح هذاك، عرفتوا؟ نحيو القلب نتاعو ونحطوهم حطان هكايا. Voilà donc ناخذ شوية. الفرماج نقصوه هكا en cubes. ال fromage en cubes نحطو هكا، ونجيب ال fromage râpé زاد كيف كيف. donc voilà، شفت الصوص كيفاش قاعدة تطيب على روحها. توا كي ça y est ال papillon تاعنا مقرونة فرتاتو numéro 2 تاع Épidor طايبه حاضره. juste voilà voilà نحطوها directement لهنا. علاش زدتك الطرف الماء هذاك اللي موجود نخليه، ما يسالش خليه باهي، c'est bon. هذاك الطرف الماء اللي هنا هذاك نخليه. voilà نحطوا تو المقرونه نتاعنا، نحطوها تتحمر بشوية بشوية، نخليوها تتجمر شوية، نحبوا نسمعوا الحس هذاك نتاع التجمير. هذه هي voilà voilà. ومن بعد شنو نعملوا؟ ناخذوا شوية فلفل برعبيط شوية هكا، نزيدوه زيدان في الاخر بكل، كعبة عظم يابسين طيبين نقصوهم على 2، بعديك على 4، بعديك على 6. Batterie de cuisine en granit OMS haut de gamme. شفت الفرماج لازم ما يلزموش يذوب على الاخر. voilà نحطوها هكا، نفه صغيرة زيت زيتونه في الاخر بكل، بعد قرين فلفل برابيد هكا، et voilà. المقرونه نتاعنا Épidor papillon numéro 2 فرتاتو مزيانه برشا، زعره avec poulet ail en purée، زيتون كبار، le fromage fromage en cubes، والدجاج ولا بالعلوش ينجم تعمل، تعطينا un plat sympathique وبنين برشا برشا. كان معاكم شيف وفيق في Battle Chef la recette، نتقابلوا مرة اخرى dans une autre émission. Voilà. التحدي والحماس وحدهم ما يكفيوش، اما سر البنة والمنفعه كي تعرف شنو تختار ومنين تختار. MG اعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. L'Épidor هي الاصل. كيفاش باش تغسل المعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير Pril Cinqona اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من Pril Cinqona تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو يلمعوا، وهذا من المسحة الأولى. Pril رقم 1 في تونس. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محلاها الحياة مع Président. حليب Délice أحسن ما فما. القيصر بنا تعيش معانا. Délice أحسن ما فما. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها، بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. بتام أعز ما تختار. هميلة Stoneware, décoration et art de table. OMS طيب كيما un grand chef. Stanley Verre, design, feeling.